شلونكم بالطابق الرجالي؟ تعالوا خل اراويكم هاي البيجايم الحلوة اللي وفرنا لكم اياها بخامه تجنن ومتوفره قياسات من السمول ل3 X large. شوفوا جمال الموديلات والاشياءات الحلوة اللي موجوده. طبعا كل موديل وسعره يختلف، مو كلهم نفس السعر. شوفوا جمالهم شلون قطع حلوات ومميزات، ما احكي لكم جمالهم باللبس شنو، كلش كلش حلوات شباب ولطيفات. مثل ما قلت لكم متوفرة بيهم. هسه عندنا هذا الموديل سعره 22.5، بس الخامة مالته wow كلش حلوة ولطيفه. استمتعوا بالموديلات الحلوة اللي موجودة عندنا، وقلت لكم القياسات موجودة من ال small لل XL large. وبصدق تعالوا خل اراويكم فد شغله، خليكم تتبعون هذا الموديل لحد ما اجيب لكم هذا. شوفوا جماله، طبعا باقي من بين عنده ثلاث قطع بس، لحقوا عليه بسرعة بسعر 14 وربع فقط. هذا روب رجالي كلش حلو، خامته تجنن. شوفوا الجمال الطول مالته، موجود بيه من ال X large لحد تقريبا هم ثلاث قطع لحد ال3 X large، يعني بيه بس هذني ثلاث قياسات. لحقوا عليه قبل ما يخلص، يجنن يجنن، هيك الفرو والنعومه بيه يجنن. يلا لحقوا عليه، تتوفر عندنا خدمة توصيل داخل بغداد وكافة المحافظات.